ألا أنت الحسين وهو دامي الودى جان يا حبيبي يا حسين نور عيني يا حسين. إلهي بمصيبة الحسين يا رب اقض حوائج المحتاجين، عافي جميع المرضى يا الله، اوفي دين كل مديون يا الله، اصلح كل فاسد من امور المسلمين يا الله. فكرك يمي تطلع خايف من البيت يا بني الشي يا داركان، تطلع خايف من البيت يا بني الشي يا داركان، وحاجك بالطيف وفيصير وانت البيت عنوان، من مثلك يا بول سجاد سوالها الخالق منهج، وحافظ مثلك على البيت وانسى الكون بي الهج، لما علم باري الناس سر البيت ركت الحج، سوى شخصك بعاشور موقف للقيام نور، أصبح بيتك المعمور واللي يقصد زوره رجاح علي حجمي زانه، شرف تر بيتك عالبيت شي لأنك حفظت يا أبا عبد الله، شرفت ربيتك عالبيت شي لأنك حفظت البيت، ومن أطلع عيت بضعونك وبيها انكر بولت عنيت، لبست حرامك ولبيت بالحور لم معنيت لاقيت، وصلت انكر بولي حسين تلبي الصوت داعي الدين، بنيتي الحجك صواوي مثل ما يطلع الحجي الوادي من بصوانه، دعيتنا أسلم أمر الله وإلهم عرفت دينه، لكن التيب على يزيد ما طاعك يا بوسكينه، قمت ترجي ابن اغلي زياد يا حسين وشياطينه،
لما انقضت بالميدان وانت محرم وعطشان من ناس عهت للصيوان مثلك من شكر يا حسين ربي البيت عوانه يوم التضحية الحجي ينحار له في يدي حسين يوم التضحية الحجي ينحار له في يدي حسين وانت صبطعش ضحك غير صحابك السبعين كلهم في دل وجه الله ومقصودك حياة الدين لما انخلصت أصحابك ومنهم فرغت أطنابك ما تملك من أحبابك غير لطفل عبد الله وعياله كل عطشانه شفت الدين بعد يريد دم عندك دي والعيلته شفت الدين بعد يريد دم عندك دي والعيلته ريحتي وجبت عبد الله لجموع الكفر جبته وقفت بين عدوانك وبيدك للباب حشيلته صحيت بموسط الميدان يا شيعة بني سفيان نشوف هل طيف العطشان ما يحمل عطش يا قوم والحار يبش لسانه طلع على حر ما لا امن القوم لا شيء ساهم بيده طلع على حر ما لا امن القوم ملا جن الساهم بيده على ضراعك لقاه يلوج وملوله علي جيده رماه بسهيل محتم وطاح لسهم بوريده وعيونك يا بولي امه تشوف مخضب بدمه تطيف لك سدار تلمه طلعت واخ بيت منك
طلعت وخيت منك ودمس على جروانه من شافت هديك نقوم وإلها مراخ صوت يا حسين منك منك لكن عليك تناخر صوبا دارت بيك عدوانك مثل دور الضيف بالعن لكن عليك تطوب برماح وناب وسوف وزينب على التل تشوف صاحت يا العالي والله صاحت يا العالي والله بخويا جيبك عدوانه يا هلي يا هلي لو شان عتلي على الصخر. اسمعني يا غاتي الهي بغربة الحسين تقبل منا هذا القليل. إلهي بمرض زين العابدين يا رب عافي جميع المرضى. إلهي بمصيبة الحسين يا رب فرج عن كل مكروب يا الله اوفي دين كل مديون يا الله رد كل غريب إلى وطنه يا الله اصلح كل فاسد من أمور المسلمين يا الله. إلى أمواتنا وأمواتكم وإلى أرواح خدمة الحسين عامة رحم الله من قرأ سورة الفاتحة.